وعلاش تحلف تزعف وبالخف تتقلق؟ سليم دارها بيك يبغيك راهو ينرفي فيك. علاش تحلف تزعف وبالخف تتقلق؟ سليم دارها بيك يبغيك راهو ينرفي فيك. قسما بالله غير انت caméra cachée في البلاد TV، ريح مبرونشي معانا ما تكرهشي. أعزائي المشاهدين، صحة فطوركم، مرحبا بكم في عدد جديد من الكاميرا الخفية وعلاش تحلف. تخيل أنك في يوم من الأيام طيح في موقف كيما هذا، كيفاش راح تكون la réaction تاعك؟ سليم. Ça va، لاباس، bien. Ça va، نجي؟ اه جوزي. صباح انا نعيط لك تليفونك مغلوق. déchargé لي. سليم راني مقاريه في السراق، ربي يعيشك. دوك نجوزك rapidement 99. C'est bon. الله يحفظك خويا، صحيت. بيبي ما قبلها. تم مقاريه في لا السراق. لا اسمح لي، احنا السيد تقبلها، اسمح لي خويا. كيف جات من هيك دير الرشان منها كيما حنا كيما هي، وجا زوج رجال ما عمرنا رفعنا بيبي. نجوزهم rapidement برك تم. كيف سامي. حاجة تبارك شو الله يبارك. تم راح مقاريه في السراق. بصح شو شحال عند الله يبارك ما جيت عندش بزاف. قبله، جيت قبلك. تم rapidement. ليه؟ ما تجوش انا نجوز جوز جوز. اخويا جيت قبلك. وانت كيما تقبلي هذه تربيها ان شاء الله. جوزي جوزي خير. راح مقاريه في الطريق عمي. سي محمد شو ذيك هذا تهضر فيها؟ قلت لك انا قبلك، لكن ما شافتنيش. كاين والو. جات على ظهري منا. المرأة جات قبل السيد، السيد حب يجوز قبلها. انا قبلها. لكن نمر السيد وهي جازت هكذا تقولي جازت قبلي. ما تجيش ذيك الهضرة. جات قبلك يا عمي، ما درناش مشاكل. والله العظيم انت او يحلف. قول اقسم بالله غير قبلي. قول اقسم بالله غير، لا لا قول اقسم بالله غير قبلي. او يحلف. لا لا قول اقسم بالله قبلي. قول قول اقسم بالله. احنا غير جات قبلك. اقسم بالله لا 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 جات قبلي. خلاص روحي روحي ذاك الموضوع، روحي. خليني نروح مع داري، خليني نروح. هيا خليني. صح معليش chariot chariot. عمي راك تحلف عمي. هاي عمي chariot chariot دير ثما. جات قبله قالت لي واسمو تجوز السيد قبلها وهذا حب يجوز قبلها. على مراكتو هذايا تجوز تقبلها. مانيش عارف شنو صار يعني. باش تجوزها parce que جات قبله. حتى انا دوك تنشعت في بلاصتي. صدقني غير جات قبله. جينا قبلك عمي. احلف والله بقى. خليني نروح، احلف والله خليني نروح. احلف والله غير بصح جات تحلف والله normal. شنو نكذب؟ جات قبلك. لا لا نكذب نكذب انا. حيرت لعبك كنت تحلف. انا راهي نكذب. جات قبلك عمي، جات قبلك. واش قال لي؟ قال لي راني مقاري في الطريق، قال لي خليني نجوز قبلها. الحمد لله خليني نروح. بكره الجنازة كاع. يا عمي يا عمي. الله يعاونك. معليش خليني ما نهضرش الدراري هذا الدراري. انا دراري. سما التكبير. هذه اللحية هذه المساطش هذا وين دراري. جبتوا بيا شوية يا ولد. شوية بوزيد انا. لا لا انا باللحيه ما عمرناش مساطش دراري. عينك انا يسير دراري. قبلك يسير قبلي وش قال لك؟ قال لك ما عمرنا عينك زوج حنايا. انت قلت له عاي فقت في الطريق، خلينا من الطريق نروحوا. هو قال لي انت قلت لي في الطريق انا مقاري في الطريق. والله غير قلت لك يا عباك شنو حيرني. هادو ثلاثة تجوز قبلهم باقي تجوز. جوزني خير نروح يرحم بابا خلينا. يا ودي نقول لك حاجة، الطفلة جات قبله وقال لي جوزني انا مقاري في الطريق. بالحرف الواحد، ودوك راه يحلف سبحان الله العظيم. انا نجوزها rapidement. هاي تشوف نجوز له. والله غير قلنا لهم او يحلف. حيرني على بالك. اصبر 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 اصبر. اقسم بالله. والله ما يجوز انا. جيت قبله خويا. جات قبلك. صح رجع. قول اقسم بالله غير جات قبل. هذا واش كاين وقت. قول اقسم بالله هذا واش كاين. اقسم بالله. نروح للجامع. لا لا هنا هنا ما كاين لا جمال بيناتنا يقرب بها ويسمع. صح ابدا انت ابدا انت. قسما بالله غير نقبلها. يا سبحان الله الله يهديك خويا. العظيم. الله يهديك. كوراج على بالك. الحق بيك ربي. الله ما يبارك. نكذبش. احسن من الدنيا ما نكذبش بالدنيا انا هذا. يرحم بابا خليني نحسب نجاوب. تخدم هكايا. حبيت لنا مشاكل. اصبر اصبر قول خليني نرحم بابا. اصبر. خليني نروح ماشي قضية دراري شغل. هذه الخدمة هذه. تفضل نساع الرجال. والله واحد قبل غير قبلي هنا. بلا نساء ورجال. شوفي جبت معاك انك وجبت لي خليني. تحلف باللي والله ما جات فيك قبل أصلاً. قبلك. انا راجل ونص خويا العزيز. تسمع انا وقفت انا وقفت. نوقف. عاود نهضر معك دقيقة برك عندي. شو هذا؟ نقول لك درنا caméra cachée عمي كسرنا. والله غير تجي. والله غير والله غير caméra cachée. والله لا. علاش تحلف تزعف وبالخف تتقلق، سليم دارها بيك يبغيك راهو ينرفي فيك. عمي هاي لك، قول لهم صحة فطوركم صحة رمضانكم هنا. صحة فطوركم صحة رمضانكم. الله يحفظك. هاي الله يحفظك. علاش تحلف تزعف وبالخف تتقلق، سليم دارها بيك يبغيك راهو ينرفي فيك. اتخيل انك في يوم من الايام تخرج تقضي في hypermarché ويكون مشتري قدامك، تطيح له حاجة من يدو وتتكسر، ولما يقولوا له خلصها راح يحصلها فيك. يا دراك اش راح تكون ردة الفعل ديالك؟ ابقوا معنا باش نشوفوا ردة فعل هاد les clients. بدلناهم. شكون اللي طيحوه؟ هذا اللي طيحوه خو. هاي تشوف. والله ما انا يا خو. حق ربي غير ما انا يا خو. دقيقة اخويا دقيقة. انت اللي طيحته خو. واش طيحت؟ انت اللي طيحته. واش طيحت؟ انت اللي طيحته. عندكم كاميرا. نهيدك ما توشيش. تحصلها فيا انا ما كاش انا. طيحتوه. انت اللي طيحته. انت مريض. كيفاش انا مريض؟ انت مهبول. علاش انا مهبول يا اخو؟ رفدتو. انت اللي كنت تشوف فيه يا اخو، انت اللي كنت تقلب فيه خو. تكسر. 1,200,000 يا جماعة. تحصلها فيا انا يا اخو. ما كاش هنا ما كاش. كيفاش ندير؟ حبيت تمسحها فيا. مسحها فيك. كيفاش هرب؟ ما هربتش. اقسم بالله غير ما هربتش. والله غير هربت. المهم خوتي هذا راه تكسر 1,200,000 فريوها بيناتكم. لا ما توشيتو انا يا اخو. نجو الادارة. ربي ما توشيتو والله ما توشيتو. والله ما انا ما تحلفش والله. ما تحلفش. قرب ليش؟ دنا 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 ما طيحش مارك دنا. طيح مارك. مريض نتايا. خويا انا ما فاهم عفسه. كاين 1,200,000 يتفاهموا شكون يكسر ويخلصوا. والله ما انا، والله ما انا اللي توشيته. هو يحلف. هو اقسم بالله انا مسيت. هو كيف جايز منه نشوف فيها الطناجر نسمع الخبطه دار له هكا وهرب. خويا هذا هو ال gérant تاعنا قال لك هرب. انا واش نخلص؟ تخلصوا sinon كتقاسموا 600 600 وخلاص. كيفاش والله ما جبت 1000 لك. وعلاش بصح؟ والله ما توشيت. كيف جايز في ال rayon تاع هات شوف لهنا، هات شوف من هات. والله ما توشيت غير هو طيحو. اقسم بالله ما توشيت حاجة. قسما بالله العظيم اقسم بالله ما توشيتو والله ما طيحتو. شكون ينامن دوكا انا؟ اقسم بالله ما خويا افروها بيناتكم خير. معليش دقيقة اجبد لي شوية اجبد. انت اللي طيحتو. انا فايت في ال rayon. ما خطا منا. داروا هكا شدوا منا داروا هكا وهرب دار منا. والله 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 ما توشيت. والله ما توشيت قسما بالله دير هكا. اقسم بالله ما توشيت. قسما بالله ما توشيت. والحل دوكا كيفاش؟ انا ما عندي حتى حل. يا خويا او يدير 1,200,000 راه تكسر. شوف خويا شوف هو اللي حبها. والحل كيفاش دوكا؟ انا ما مسيتوش. ها؟ بصح سيده ويحلف شكون اللي كسره؟ اقسم بالله ما مسيتوش. والله ما انا كنت جايز توشيتو طيحت. والله ما توشيت حاجة. normal. كون توشيتوني هنا نتحمل كلش. والله ما توشيت، ما نتحملش حاجة ما توشيتهاش انا. بصح قال لك بلي نتايا. والله ما انايا. نتايا خو. اقسم بالله ما انايا. او يحلف. اقسم بالله ما انايا. الجنون. اقسم بالله ما انا. انت كنت تشوف فيه، كنت تقلب فيه سبحان الله. انا كنت نقلب فيه. انت اللي كنت تقلب فيه، انت اللي كنت تقلب فيه. حبيت دير لهنا فيه يا خو. علاش المنكر؟ انا كنت نقلب فيه. خويا هات نقول لك حاجة. دوك شوف 600 600 وانتم فريتوها. خاطيني انا خلصت 600. كنتو شيتو خلصوا. ما خلص 1,200,000. كنتو شيتو. شوف هات نقول لك حاجة. قول لي زوج. علاش تحلف تزعف وبالخف تتقلق، سليم دارها بيك يبغيك راهو ينرفي فيك. la caméra راهي مليح. قول لهم صحة فطوركم صحة رمضان. صحة فطوركم وصحة رمضان. الله يحفظك خويا العزيز. les hommes الله يسترك. صحة خويا.